اليوم وصلت الطائرة اللي حملت لقاح ضد سارس كوف 2 ضد الفيروس سارس كوف 2 من جمهورية الصين الشعبية. هذه تتشكل أول دفعة من اللقاح اللي حصل عليه المغرب من أجل تصدي الوباء كوفيد 19 اللي عنده أضرار كبيرة يعني على مستوى قطاع الصحة والاقتصاد وعلى مستوى الاجتماعي. هذا اللقاح ديال سينوفارم هو لقاح اللي تيشكل يعني واحد الوسيله فعاله بالنسبه للمغرب، بحيث ان اقتنى 66 مليون جرعه للاستعمال عند المواطنين المغاربه من اجل الحصول على مناعه جماعيه. سمعنا اليوم بان الحمد لله وصل الفاكسان شينوا للمغرب اللي عنده سمعه مزيانه او نيفو مونديال، والمغاربه الحمد لله راه كلشي باغي يديرو كلشي واجد، وحتى الاقبال كان كبير على هذا الفاكسان هذا، وكلشي كينصح به بين الناس بعضياتهم. بالنسبه للنجاعه ديالو على ما كان عندنا واحد قرينا ليه شي شويه، لقينا بانه الفاكسان اللي بيان سي الفاكسان اللي هو بيزيك اللي تداوينا به وحنا صغار.